مين ما احلى؟ السنجوب. مين شايف هذا النوع من الدجاج؟ أو بيعرف شو اسمه؟ هذا الدجاج هيك كبير يعني سمين كله فرو. وهذا الديك الرومي، شايفين كيف؟ بنرجعكم على هذا النوع من الدجاج اللي فرجيتكم اياه، حاطينه هون شرح اسمه light براهما، موجود منه بجميع انحاء العالم. صبري كمان photo session على برج التلفزيون، شايفين كيف؟ ما خلصوا، عمل له زبط لي الصورة وانا مكتف ايدي. هاي الارانب شايفين ما احلاهم؟ وهذا نوع تاني من الدجاج اسمه ال Faverolles، كمان هيك عليه فرو كتير او عليه ريش كتير، شايفين قديش هيك.